بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. النهاردة هنروح كلية الطب جامعة واشنطن عشان نشوف دكتور اسمه آريا جعفري، وده اسم يعني اسم واحد عربي، ولكن الراجل ده مش عربي ولا حاجة، ده من أصل أسباني، فبعض الأسبانيين أسمائهم بتبقى يعني فيها بعض جذورها عربية نظرا لوجود العرب والمسلمين في أسبانيا لمدة 8 قرون. فآريا جعفري ده حاصل على دكتوراه في جراحة الأنف والأذن والحنجرة وبعض جراحات المخ من جامعة ستانفورد، وبيشتغل حاليا في كلية طب جامعة واشنطن، وعنده خبر جديد مهم جدا يهم ملايين البشر. ملايين من الناس عندهم التهاب مزمن في الجيوب الأنفية، والبحث اللي هو عمله ده يعتبر البحث الوحيد من نوعه أو الأول من نوعه اللي بيربط بين حاجة مهمة جدا وحاجة بيعاني منها كل تقريبا الناس اللي عندهم التهاب في الجيوب الأنفية. فلو انت عندك التهاب في الجيوب الأنفية، وبالذات التهاب مزمن مش التهاب حاد، التهاب الحاد ده بتبقى بيجي ساعات بعد أدوار الأنفلونزا وأدوار البرد، بتبص تلاقي مناخيرك اتسدت وبتطلع مخاط اصفر مخضر، فانت على طول بتروح للدكتور بيكتب لك مضاد حيوي وحاجات يعني قابضه للاوعيه، نزل دي كونجستن، بحيث انها يعني تتعالج، اسبوعين وثلاثه ولا حاجه هتمشي على علاج بتروح وتبقى كويس وخلاص وتروح المشكله دي. التهاب المزمن في الجيوب الانفيه ده حاجه صعبه جدا، وبتبقى يعني علاجها بياخد وقت، وأسبابها كتيرة جدا يعني يطول الوقت لشرحها. أهمها وجود حساسية أو وجود ملوثات أو تدخين لفترة طويلة، وأشياء كتيرة جدا ممكن تؤدي إلى التهاب مزمن في الجيوب الأنفية. طب كم واحد عندنا بيصاب بالالتهاب الجيوب الأنفية دي؟ الملايين. حوالي 11% إلى 15% من سكان كل دولة عندهم التهاب مزمن في الجيوب الأنفية. يعني في مصر عندنا أكتر من 11 إلى 15 مليون واحد عندهم التهاب مزمن في الجيوب الأنفية. طيب هل الجماعة دول بس عندهم أعراض التهاب المزمن اللي هي بيبقى عنده صداع وعنده انسداد في الأنف وبتاع؟ لكن لا، آريا جعفري لقى إن في ارتباط وثيق جدا بين التهاب الجيوب الأنفية المزمن والاكتئاب والزهق وضعف في نشاط المخ وتدهور في الوظائف العقلية اللي عند الناس اللي عندهم التهاب مزمن. فانت لو عندك التهاب مزمن دايما هتلاقي عندك خمول، دايما هتلاقي نفسك مش مركز، دايما هتلاقي نفسك تعبان، دايما هتلاقي نفسك زهقان. كل دي اعراض، وتفكر انك انت عندك اكتئاب وعندك مشاكل نفسية، وممكن تروح لدكتور امراض نفسية تمام، او تروح من نفسك كده تاخد ادويه للاكتئاب والكلام ده وتهمل علاج الجيوب الانفيه، ولكن السبب الاساسي في الكلام ده هو الجيوب الانفيه. فهو النهارده آريا جعفري بينصح كل الناس ان هم يتوجهوا، الناس اللي عندهم التهاب في الجيوب الانفيه المزمن، ان هم يروحوا الى طبيب الانف والاذن والحنجره ويبداوا يعالجوا الالتهاب بتاع الجيوب الانفيه ده. طبعا في بخاخات بتتاخد، وفي ادويه عشان تفتح الجيوب الانفيه، وفي ساعات بتوصل كمان الى في بعض الحالات اللي يتعمل عمليه جراحيه، والموضوع مهم جدا. تعالوا بقى نشوف بالتفصيل الراجل ده لاقي ايه. الراجل ده زي ما قلنا متخصص في طب والأنف والأذن والحنجرة وبعض عمليات المخ، ففي عنده ربط بين موضوع الأنف والجيوب الأنفية وموضوع المخ. جاب الأخ آريا جعفري والمجموعة اللي معاه دي، جابوا مجموعة كبيرة من الأشخاص اللي عندهم التهاب مزمن في الجيوب الأنفية، وعملوا لهم أشعة على المخ، أشعة رنين مغناطيسي، واختاروا الناس دول بعناية بحيث ان هم يكونوا في فترة الشباب يعني ما يكونوش كبار وعواجيز، لان ممكن الكبار والعواجيز يكون عندهم اصلا تدهور في وظائف المخ. جماعة شباب سنهم في اواخر العشرينات اوائل الثلاثينات عندهم التهاب مزمن في الجيوب الانفية، وبقوا خدوهم وعملوا عليهم أشعة رنين مغناطيسي على المخ، وبدأوا يشوفوا وظائف الاماكن الاجزاء بتاعة المخ جزء جزء. فلقوا في انخفاض في وظائف الشبكة الأمامية الجدارية اللي في المخ. بتعمل ايه الشبكة دي؟ دي مسؤولة عن اتخاذ القرار والاهتمام بالمشكلات واهتمام بحل المشكلات. في انخفاض فيها، يعني في الناس دي دايما عندها قدرة ضعيفة على حل المشكلات والاهتمام بالمشكلات. دي أول حاجة. لقوا في زيادة في المنطقة اللي مسؤولة عن الشرود الذهني،
والسرحان والتوهان دي زادت، يعني الاهتمام بالمشكلات قل والشرود الذهني زاد. لقوا في انخفاض في الاتصال الوظيفي في الشبكة البارزة. دي بتعمل ايه؟ ديت مسؤولة عن زيادة النشاط والتواصل وزيادة السلوك الاجتماعي، مسؤولة عن السلوك الاجتماعي. يعني بتلاقي باختصار الناس دي عندها اكتئاب وانعزال عن الناس وميل للخمول وميل للنوم والكسل والكلام ده. كل ده بسبب التهاب في الجيوب الأنفية. يعني عملية كده مفاجأة. البحث ده الوحيد من نوعه، الأول من نوعه، اللي يكتشف العلاقة بين التهاب الجيوب الأنفية المزمن ووظائف المخ. الدكتورة اللي مع الراجل ده وشغالة اسمها كريستينا سيمونيان. دي من أصل أرميني وهاجرت إلى أمريكا بعد البكالوريوس الطب وحضرت دكتوراه في جامعة هارفارد وشغالة. هي اشتغلوا هما الاتنين مع بعض في البحث ده. بتقول إيه؟ إحنا اخترنا بعناية الناس دي إنها تكون صغيرة في السن، يعني في بداية مرض التهاب الجيوب الأنفية، ولقينا في تدهور في وظائف المخ بتاعتهم، ولكن التدهور ده لسه ما أثرش عليهم بنسبة كبيرة بحيث إنه يأثر على حياتهم الاجتماعية. لكن لو استمروا في إهمال العلاج بتاعهم لسنوات ممكن نلاقي تدهور كبير جدا ومؤثر عليهم في السن الكبير. يعني باختصار بطريقة غير مباشرة بتنصح كل الناس اللي عندهم التهاب في الجيوب الأنفية إنهم يتوجهوا فورا. انت يا اخي اللي مهمل جيوبك الانفيه بتقول ده شويه صداع ده شويه زكام وانا هو مش عارف بجيب بخاخه كده واروح مسلك وخلاص والكلام ده، لا، وتلاقي نفسك عندك خمول وعندك نوم وعندك مش قادر تركز في شغلك ومنعزل عن الناس. كل دي حاجات هتبقى مع الوقت بيرمننت دائمه، مش هتعرف بعد كده حتى لو عالجت الجيوب الانفيه ممكن الوظائف بتاع المخ ديت لا تستعاد بسرعه او قد لا تستعاد تماما. تمام. فنرجو يعني النصيحة اللي ناخدها، هي الحلقة دي مش عشان نوصف دواء. الأدوية اللي بتاعة علاج الجيوب الأنفية انت هتروح لدكتور متخصص علشان يوصفها لك. تمام. وهتهتم، وممكن انت اصلا تكون كاشف وعندك علاج ومهمل انك تاخد العلاج. فنرجو الاهتمام بعلاج الجيوب الأنفية. فطبعا عشان نقول أدوية الجيوب الأنفية ده أمر يطول شرحه وعاوز حلقة أخرى، ودي سنخصص لها حلقة قادمة بإذن الله وإن شاء الله. وقاكم الله كل سوء وكل شر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.